السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي avec هاجر. قبل ما نبداو la vidéo ما تنسوش انكم تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كنقول لكم مرحبا بكم. لاول مرة غتشوف القناة نقول لك مرحبا بك، قناتك هذه، اشتركي في القناة وخلي التعليق الزوين ديالكم و les likes كذلك. هذا الفيديو غادي يكون قصير، غير نبذه عليا شنو غندير لكم في هذه القناة. ان شاء الله غندير لكم تكون متنوعة، ندير لكم طبخ، يكونوا خرجات، ندير لكم تصاور ديال الاجواء اللي بحال مثلا نكون خارج شي بلاصة، المهم اي حاجة متعلقه بهذا الشيء. من وصلتوا لهنا يعني عجبكم الفيديو، ما تنسوش انكم تخليوا لي التعليق الزوينين ديالكم، وكذلك الناس جداد نقول لكم مرحبا بكم قناتكم هذه، وان شاء الله اللي بغيتوا شي حاجة قولوها لي في التعليق، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد. السلام عليكم.